الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ند له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن أبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين. درود پاک سلام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. रबीउल अव्वल का ये महीना है, एक पैगाम, एक सबक, एक दर्स और एक नसीहत लेकर आता है। कुछ लोग हैं जो उसको समझते हैं और फिर उसके मुताबिक अमल भी करते हैं, और कुछ ऐसे हैं कि जो न समझते हैं और न ही अमल करते हैं। आज के इस जुमा में